إلى جميع من يعاني من التهاب الحلق والشعاب الهوائية والسعال والكحة والبلغم. إليكم أعظم مشروب يقضي على الالتهابات وينقي الصدر ويقشع البلغم. العنصر الأول هو الزنجبيل. قم بتقطيع 100 جرام من الزنجبيل الطازج، وضعها في الخلاط، واسكب 4 أكواب من الماء في الخلاط. العنصر الثاني هو الليمون. قم بتقشير ثمرة كبيرة من الليمون، قطعها إلى قطع صغيرة مع الاحتفاظ باللب، أضفها إلى الزنجبيل والماء في الخلاط. العنصر الثالث هو الكركم. قم بإضافة نصف ملعقة كبيرة من الكركم، والآن قم بإغلاق الخلاط. قم بخلط المكونات جيدا واجعلها تتجانس بشكل كبير، ثم قم بتصفية الخليط. هذا المشروب فعال جدا. ما أجمل هذا المشروب وما أعظم أثره على الصحة. قم بإضافة رشة من الفلفل الأسود، والآن لقد أصبح المشروب جاهزا. تمتع بشرب كأسين من هذا المشروب يوميا.